السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم من جديد. زي ما وعدتكم إن شاء الله هنقدم النهاردة دراسة جدوى لزراعة فاكهة دراجون فروت على مساحة فدان. الموضوع بصوا يا جماعة ببساطة، يعني إحنا مش عايزين نعقد الموضوع على بعضينا ونخلي الموضوع مكلكع، الموضوع بكل بساطة. الناس بتتساءل أنا هزرع نوع إيه؟ إحنا هنختصر أنواع الدراجون فروت في 3 أنواع حسب اللون. اللون القلب الداخلي. بالنسبة أول حاجة عندنا الأبيض، اللي هو أحمر خارجي من جوه قلب أبيض، ومن بره احمر خارجي ومن جوه قلب احمر، ومن بره اصفر ومن جوه قلب ابيض. دول الثلاث انواع اللي هم المتوفرين في قلب بنفسجي، في قلب وردي، في حاجات كتير وانواع كتير في مصر. في حاليا لحد دلوقتي 41 نوع اكتشفوه، في غير الانواع التانية اللي هي لسه ما شغالين عليها. فاحنا بنختصر الدنيا وبنسهل الدنيا. الدراسة معانا النهاردة إحنا هنزرع 3 أنواع، هنزرع أبيض هروبا، هنزرع أصفر إزيس، هنزرع أحمر رويال ريد أو أمبريال ريد، أو ممكن نشكل ما بينهم هما الاتنين مفيش مشكلة. ليه اخترت الأنواع دي؟ لأن الأنواع دي سريعة النمو، غزيرة الإنتاج، مقاومتها للأمراض عالية. فاحنا نقينا 3 أنواع يكونوا بالنسبة كده للناس سهلين جدا إن هو يقدر إن هو يشتغل بيها، وبالذات لما يكون حد مبتدئ في زراعة فاكهة الدراجون فروت. طيب، أنا محتاج إيه؟ عندي فدان، قطعة أرض فاضية مساحتها فدان يعني 60 متر تقريبا طول، عرض في 70 طول. المساحة الإجمالية 4200 متر مربع. دي هتكلفني إن أنا هعمل عليها صوبة. أنا هزرع مكشوف ولا هزرع في صوبة؟ أنا هزرع صوبة. حتى لو في أصناف مكشوفة نزرعها جوه صوبة عشان آخد منها أعلى إنتاجية ونوفر لها الظروف الملائمة، ما يكونش عندي عوائق ولا يجيلي موجة حر عالية أو شمس عالية تسبب لي مشاكل، او يجي لي صقيع او ندى يسبب لي مشاكل. فانا هزرع داخل صوبه مغطاه بنت اسود، تغطيه 63%، نسبه العزل بتاعه 63%. الصوبه دي هتكلفني تقريبا 280 الف جنيه ل 300 الف جنيه الفدان. تبقى جاهزه معايا متغطيه بالنت بكل حاجه، بمصنعيات، بالخشب. تقريبا تكلفني 300 الف جنيه. ممكن تقدر تحصل على الصوبة دي بتكون حاجة مستعملة، أو إن أنت تجيبها حديد أو أيا كانت. فهو هنقول إحنا المتوسط تكلفة 300,000. ممكن الناس تقدر توفرها بأقل من كده، ممكن في أماكن تانية تبقى أعلى نظرا إنها تكون أماكن بعيدة وكده، فهيبقى فيها عليه نقل كتير. فعشان ما ناخدش كتير ونتشعب معانا الموضوع، فاحنا هنوفر على الفدان ده صوبة. تكلفة الصوبة دي للفدان 300,000 جنيه. الفدان ده هياخد معايا 600 عمود، 600 شجرة. الشجرة بتبقى عبارة عن 4 شتلات. تمام. فأنا عندي كده هحتاج 600 عمود. العمود ده هيبقى حاجة من 3، يا إما عمود خرساني أو عمود بلاستيك. بس لو أنا استخدمت العمود البلاستيك بحتاج إن أنا ألف عليه خيش عشان الجذور الهوائية بتاعت الدراجون فروت اللي بتطلع تلاقي حاجة تمسك فيها. البلاستيك بيبقى موضوع صعب. أو إن أنا هستخدم عمدان خشب. أيا كانت الحاجة اللي هتستخدمها، ال3 بيقضوا الغرض، وال3 بيأدوا نفس الوظيفة بنفس الكفاءة. فحسب المتوفر معاك وإن أنت تقدر توفره بتكلفة أقل، ما فيهاش أدنى مشكلة. الفدان قلنا بياخد 600 عمود، كل عمود 4 شتلات، يعني الفدان بيحتاج 2400 شتلة. الفدان بيحتاج معايا 2400 شتلة. بالنسبة لل... العمدان كده اتكلمنا في الصوبة. في العمدان، العمدان دي بحتاج لها فرد كاوتش من فوق. الكاوتش ده بيبقى كاوتش موتوسيكلات. ليه كاوتش موتوسيكلات؟ لان القطر بتاعه بيبقى مناسب وكويس جدا ان هو يشيل ال4 شتلات يطلعوا منه. وبيخلي الهواء والضوء بيدخلوا، بيبقى كويس جدا، القطر بتاعه حلو. هنحتاج لكل عمود فردة كاوتش. كل عمود فردة كاوتش. عندنا 600 عمود، يعني هحتاج 600 فردة كاوتش. متوسط سعر فردة كاوتش 25 جنيه، يعني هحتاج تقريبا ب 15,000 جنيه فرد كاوتش موتوسيكلات. الأعمدة الخرسانية قلنا هنحتاج 600 عمود، هنقول تقريبا متوسط تكلفة العمود 120 جنيه، يعني تقريبا 75,000 جنيه. والصوبة قلنا هتكلفنا هي والنت تقريبا 300,000 جنيه. الشتلات قلنا عايزين 2400 شتلة، هنقول متوسط سعر الشتلة 75 جنيه. دي الشتلة مثلا اللي هي جاهزة معايا بعد 7 8 شهور بإذن الله تبشر معايا. يعني تقريبا هحتاج 180 ألف جنيه شتلات. عندنا رملة وسباخ هنقول 20 ألف جنيه،
يعني كده إجمالي التكلفة 590,000 جنيه، هنحط 10,000 جنيه نسريات لحد ما أنا ما زرعت بمصاريف الزراعة. يعني تقريبا مصاريف زراعة فدان فاكهة دراجون فروت داخل بيت محمي بنت 63% تغطية 600,000 جنيه. دي كده المصاريف. أنا صرفت كده وجهزت وعندي الصوبة جاهزة إن أنا أبتدي إن أنا أراعيها وإن شاء الله أنتج منها. طب أنا هقدر أنتج منها بعد قد إيه؟ 12 شهر بالظبط بإذن الله على حد أقصى بتبدأ معاك الشجرة تبشر. فالفدان ده هيبشر معايا تقريبا يديني بشاير 500 كيلو تقريبا بشاير. متوسط سعر الكيلو أقل سعر ليه 150 جنيه من على أرض جملة. فتقريبا كده هنقول 500 كيلو في 150 جنيه، فهيديني تقريبا أول سنة 75,000 جنيه ثمار. عندي منتج تاني ثانوي وهو منتج الشتلات الناتج التقليد بتاعي. ديت تقريبا هقول فدان يديني على الأقل على الأقل 1000 شتلة. لو حسبنا الشتلة دي إن هي عشان شتلة هتبقى قصيرة 30 سم 40 سم عقلتين أو ثلاثة، فهنقول إنها مثلا هتبقى سعرها 30 جنيه. فبنتكلم تقريبا عندي ب 30,000 جنيه شتلات، وعندي 75,000 جنيه ثمار. يبقى إجمالي تقريبا الإيراد 100,000 جنيه، 105,000 في أول سنة بعد 12 شهر. تاني سنة المتوقع من الفدان من طن لطن ونص، يعني هنقول تقريبا طن وربع. هناخد المتوسط طن وربع 150 جنيه، يعني تقريبا هيديني 187,000 جنيه إيراد ثمار. وهنقول شتلات ناتج التقليم، طبعا الشجرة بتكون كبرت فبيكون ناتج التقليم أكتر. فهنقول عندنا تقريبا أقل حاجة 2000 شتلة 30 جنيه، يعني بنتكلم 60,000 جنيه. يعني كده هنقول تقريبا إن تاني سنة إجمالي الإيرادات بتاعتي 240,000 جنيه. تالت سنة بعد 36 شهر متوسط الإنتاجية من 2 طن ل 3 طن. هنقول 2 طن ونص في 150 جنيه، يعني 350 ألف جنيه إيراد ثمار. وهنقول عندنا 3000 شتلة 30 جنيه، يعني هنقول تقريبا عندنا 90,000 جنيه شتلات. يعني هنتكلم تقريبا كده إن إحنا عندنا في تالت سنة إجمالي إيراد 450,000 جنيه. يبقى أول سنة 100,000 جنيه، تاني سنة هنقول 200,000 جنيه، تالت سنة 450,000 جنيه. يبقى كده تقريبا إجمالي الإيرادات في أول 3 سنين 750,000 جنيه. يبقى أنا كده استرديت رأس مالي بعد 3 سنين اللي هم 600,000، وفي 150,000 جنيه دي كده مكسب. طبعا أنا عندي في مصاريف طبعا للزراعة، مصاريف ري، مصاريف عمالة، مصاريف أسمدة، مصاريف مبيدات. فالمصاريف ديت طبعا أنا ما طلعتهاش في التكلفة بتاعتي. فلان انا مفترض ان انا هحمل على فاكهه الدراجون فروت وازرع تحتيه، ممكن ازرع بصل وازرع ثوم وازرع طماطم وازرع خس وازرع كرنب. اقدر ازرع كذا حاجه، اقدر ازرع شمام اناناس. في اول سنه بيكون كده كده الشجر عندي ما توغلش لدرجه كبيره واقدر ان انا اتحرك في وسطه. فان انا اقدر اول 3 سنين ان انا استفيد من الارض تحته وتجيب لي عائد اضافي. انا العائد ده ما حسبتوش خالص معايا كارباح او كاي مصاريف، لان انا اعتبره هي مصاريف الارض كل سنه. يعني في ال3 سنين دي اللي هيجيبوا مكسب هو رايح مصروفات اسمده ومبيدات بفاكهه الدراجون فروت. وبعد تالت سنة بعد ما استرديت سنة أنا استرديت رأس مالي اللي هو 600,000 جنيه اللي أنا صرفتهم في الأول، بالإضافة ل150,000 جنيه مكسب. وأصبح عندي فدان دراجون فروت جاهز للإنتاج بقوة، اللي هو إن شاء الله بإذن الله هيبقى أقل إنتاجية عندك للفدان ده 3 طن. يعني بنتكلم إن أقل إيراد من الفدان ده في السنة على أقل سعر للمنتج من على أرضه هنقول تقريبا 450 ألف جنيه، إن ما كانش يزيد، وربنا يرزق الجميع. الدراسة دي يعني أنا حاولت إن أنا أجمع لكم الأرقام دي، وأنا عامل الأرقام دي من شهرين. وارد إن يكون النهاردة الأسعار اتغيرت، وارد إن يكون في اختلافات، وارد إن حد يقدر يوفرها ويعملها بطريقة أقل. المهم إن هي الفكرة واحد، إن إحنا بنوفر له ظل. هو بيحتاج إضاءة وبيحتاج شمس، بس ما بيحتاجش شمس مباشرة، لأن الشمس المباشرة بتخليه النبات يقاوم ويجاهد ويحاول إن هو يواجه الظروف القاسية دي، فبيقلل من إنتاجيته. نتمنى للجميع إن شاء الله التوفيق. وهو يعني أنا شايفه مشروع كويس جدا، وأنصح الجميع إن هو يقرأ فيه ويبحث عنه ويجرب، وحتى لو يجرب على نطاق صغير
وهو كده كده هينتج شتلات، فتقدر انت توفر في تكلفه الشتلات. لو انا عايز ازرع فدان، انا ممكن اروح اشتري شتلات لنص فدان، والسنه اللي بعديها اصبح عندي شتلات اقدر اتوسع بيها. يبقى انا قللت من التكلفه برضه في الاول، بدل ما اجيب ب 180 الف شتلات انا ممكن اجيب ب 90 ب 100 الف شتلات، والسنه اللي بعديها اتوسع عادي واحده واحده لما اشوف انتاجيه المشروع ومدى كفاءه المشروع. اتمنى من ربنا ان اكون قدرت اوصل لكم معلومه، واتمنى للجميع باذن الله التوفيق ودعواتكم لينا ان شاء الله.